السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بالألوان الأربعة دول نقدر نطلع أي لون في الدنيا اللي احنا عايشين فيها. الأزرق والأحمر والأصفر والأبيض، أربع ألوان أساسيين نطلع بهم كل الألوانات، الأخضرات، البنيات، حتى اللون الأسمر، البنفسجي، الرصاصيات، كل الألوان ممكن تطلع من الألوان الأربعة دولت. ولذلك احنا دايما نحط الأربعة دول فقط ونبدأ نخلط منهم ونطلع اللون اللي احنا عايزينه. اصفر وازرق يديك اخضر، اصفر واحمر يديك برتقالي، ازرق واحمر يديك بنفسجي، ازرق واحمر واصفر وشعات اصفر خفيفه يديك اسود، وهكذا. اصفر واحمر وازرق يديك بني، اصفر واحمر يديك برتقالي، شعر بالازرق يديك بني. كل الالوان اللي في الدنيا دي تطلع من الالوان الاربعه دول. الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اهلا بكم، يا رب تكونوا بخير دايما. اسال الله لي ولكم السعاده في الدنيا والاخره. منظر النهارده منظر مليان عناصر، وان شاء الله يكون مفيد جدا. شوفوا مع بعض بنعمل ايه، وازاي بنعمل الكوبري ده، وازاي بنعمل الطريق، وازاي بننشئ الاشجار البعيده والقريبه. تابع معايا ولاحظ في الفيديو معلومات قيمه هتتقال في الوقت المناسب، معلومات لا يستغني عنها اي رسام يريد ان يحترف هذا المجال. بنخطط زي ما احنا شايفين المنظر الاول، علشان بعد كده نبدا نملى المساحات ونشوف ايه اللي المفروض نعمله، وايه الاساليب اللي ممكن تيسر. بعد ما خططنا زي ما احنا شايفين بنخلط لون اهوت. اللون ده هنعمله اخضر ولكن مدي للبني شويه، لانه هيكون في الخلفيه البعيده، والخلفيه البعيده دي هيكون فيها اضاءه، واضاءه يعني حراره زي ما قلنا قبل كده. حراره يعني برتقاليات يعني بنيات. زي ما احنا شايفين عملنا الخلفيه البعيده، بس هنسيبها تجف زي ما اتعودنا علشان نضرب عليها بضربات الملامح علشان نعمل الجزئيه الاقرب شويه. نلاحظ ان احنا عملنا اخضر او زيتي اغمق شويه، لان دي كتله شجريه اقرب شويه، ونبدا نزود الخضار بتاعها ونبين ملامحها كخضره او كاشجار او كنباتات، ويبان اللون الاصلي بتاعها لانها اقتربت مننا شويه. وبرضه بنحط بدون ملامح، بنملى مساحات. خدنا المساحه الاولانيه وادي المساحه الثانيه بلون اقوى شويه. وهتلاحظ معايا وانا بجرب في المساحه اللي بعد كده انا سايب مساحات فاضيه اهي، هزود اللون شويه واخليه اقوى شويه علشان ندي المساحات دي. تابع معايا وشوف حتى الارض نفسها مقسمها لاجزاء مضيئه واجزاء فيها الظل. اللي انا بعمله ده جزء فيه الظل برضه بلون غامق اهوت، فيه اللون الزيتي مع اللون البني، الارضيه بتاعت الغابه اللي احنا بنرسمها او الطريق او المكان المزروع. وادي جزئيه على يميننا اهي بدانا فيها برضه خلصناها علشان ندي اغمق شويه في الاقرب. كل ده تاسيس لملامح هنعملها، ملامح جميله. شوف الملامح دي هتظهر ازاي. بندرب لون غامق شويه اهو عشان ندي المساحه دي، المساحه دي اقرب من المساحات التانية فخدت اللون الغامق ومظلل خالص اهو ظل غامق. اللون الزيتي طبعا بنحط على الاصفر والازرق، اصفر وازرق اخضر، ونحط عليه احمر عشان يديك اللون الزيتي ده، عشان ما يديلكش الخضار الفاتح، مش هيكون كويس يعني. بنعمل المكان المظلل اهو برضه ما اديناش ملامح، وبنفتح خالص في الجزئيه دي لان ده مصدر الضوء. شفت الجزئيه اللي انا سبتها فاتحه دي، سيبها فاتحه عشان احط عليها باللون الاصفر لون اشعه الشمس لما بتضرب في الخضره والاشجار. فتحت خالص ولسه هفتح شويه كمان، ولكن انا بدي لون مضيء مبدئيا زي ما اتعودنا. معلومه مهمه جدا انك تحط الالوان المبدئيه وما تقحمش نفسك وما تبهدلش نفسك في الملامح. خلي الملامح بعد ما الالوان المبدئيه تنشف ابدا اعمل ملامحك. بندرب دلوقتي لون للطريق، عايزينه رصاصي ولكن رصاصي فيه الاضاءه برضو. اللون ده يعني فيه الخضار شويه، هنزوده ابيض شويه اهو لانه مضيء جدا. ابيض واصفر واحمر يعني اضاءه، يعني ايه حراره، يعني برتقالي، يعني سيموني، الالوان اللي فيها الحمار والصفار والبرتقاليات. اديت الجزء المضيء من الطريق وعايز اعمل جزء مظلل في الطريق، ما انا مقسم الطريق لاجزاء زي ما قسمت الخضره. الطريق فيه اماكن مظلله واماكن مضيئه. المكان اللي انا بعمله ده مكان مظلل، افتح شويه عشان يكون الظل مناسب ونملى المكان ده وكأن المكان ده فيه ظل. ولما نقترب من هنا نسيبه فاتح شويه لان ده مضيء شويه. وخلي بالك كل المساحات اللي انا مليتها دي هعيد عليها تاني بالملامح، واخلي الالوان دي ناعمه ومدمجه بطريقه جميله. هنشوفها مع بعض يعني، هنخليها مع بعض واحنا بنشوف بندمجها ازاي وبنسيح الالوان ازاي. حتى الكوبري في مساحه مظلمه هي او مظلله، واللي بعدها دي فيها اضاءه شويه، ممكن تكون ظل من شجره
متداريه مثلا ورانا او في الجهه الثانيه، الصوره ما استوعبتهاش، ولكن ده مكان ظل. وظل يعني ايه؟ يعني رصاصي، يعني موف. عايزين نفهم المصطلحات دي، الكلام ده بنكرره في كتير من فيديوهاتنا، ولكن ما تكرر باذن الله. ظل يعني رصاصي، يعني موف، يعني فيه اللبنيات والازرقات. نور يعني برتقالي، انا بعمل نور اهو، شفت اللون المضيء ده؟ لون في الحر، لون في الضوء، يعني سيموني، يعني برتقالي، يعني فيه البنيات. هكذا نصنع الضوء والظل. الجزئيه دي مضيئه اهوت، علشان نسيبها ونروح لعنصر تاني، الشجره مثلا، ونرجع للعناصر دي تاني كلها. اماكن الاضاءه واماكن الظل هنرجع لها تاني. خليكم معايا واحنا بندي الملامح، وهنقول اهم المعلومات واحنا مع بعض في الوقت المناسب ان شاء الله. الشجره بندي برضو اجزاء مظلله واجزاء مضيئه. طبعا احنا عرفنا ان الضوء من على اليمين، الضوء بتاعنا من اليمين، فكل اليمين واخد ظل، والعروق اللي فوق للشجره واخده ظل، لان الاوراق نفسها مظلله على العروق زي ما هنشوف الاخر ان شاء الله. وادي لون مبدئي برضه اهو، ونسيبه وننتقل لجزئيه تانية لحد ما اللون اللي احنا حطيناه ده يشد شويه، بيلدع كده، فتقوم تحط عليه اي لون يقبل معاك ويديك اندماج وتسييح للالوان جميل جدا، بدل ما هو مشبح زي ما احنا شايفينه كده. لا، سيبه مشبح وشوف غيره، علشان بعد كده لما تيجي تعيد عليه تاني بيكون بقى لزج شويه، لدع شويه، فبتحط عليه اي لون بيقبل معاك ويمتزج بطريقه رائعه ان شاء الله. الجزئيه اللي تحت دي جزئيه فيها الميه. الميه هنا بلون غامق خالص اهوت، لانها تحت والاشياء مظلله فيها وبعيد عن عينينا شويه. اما الدائريه بتاعت شفت انا بعمل لون اسمر اهو، الفرشه اصلا فيها شعره اصفر، فلما حطيت احمر وازرق اداك الاسمر اهو. الالوان دي بتجيب بيها كل الالوان اللي انت محتاجها، اللي هي الالوان الاربعه اللي قدامنا دول اللي كانوا على الباليته. شفت اللون الاسمر ده؟ كانه ثقب، كانه عمق. ادينا هنا اضاءه اعلى شويه، المكان اللي احنا كنا سايبينه، ونبدا نعيد بقى ونرجع للعناصر اللي احنا مليناها والمساحات اللي احنا مليناها، وندي ملامحها ببعض الاضواء، وكل ملامح مناسبه للعنصر اللي احنا شغالين فيه. شجر يعني ضربات بعرض الفرشه كده كانها اغصان واوراق على بعضها بلون فاتح، وعلشان يبان اكتر ان ان ده مكان مضيء والشمس ضاربه فيه. كل العناصر اللي احنا عملناها هنعيد عليها بالشكل ده. بعد ما خلصنا الاضاءه اللي ورا دي، بندي سيقان الاشجار البعيده، وتلاحظ ان انا خليت السيقان ايه؟ برضه هاديه بلون ضعيف، علشان يديك مصداقيه البعد. جربنا شويه، بنزود اللون شويه ونخليه اقوى زي ما احنا شايفين. وسيقان الاشجار، الاوراق اللي احنا عملناها، بندي السيقان بتاعتها اهوت، علشان لسه هنحط عليها تاني بلون فاتح ولون اخضر ظاهر، لان ده قريب والملامح باينه. هتشوف لما ادي الجزئيه دي. طبعا بكمل الجزئيه اللي تحت، ده بعيد عن الضوء في الارضيه زي ما احنا شايفين، خليت اصفر برضو مضيء ولكن اقل اضاءه شويه. وهضرب بعض الضربات في ارضيه الكتل الارضيه دي، كانها نباتات ناشفه واقعه على الارض. انا بدي لون مبدئي عشان اضرب ضربات تانية الاخر، ولكن ده مبدئيا كانها اجزاء باينه من الارض نفسها، ارض فيها حمار كده. وبحضر اللون الاخضر الواضح علشان اضرب على مساحه الشجر، ايوه دي هكذا. ولسه هفتح شويه، ولها ملامح يعني ضوء وظل. نفتح شويه الاطراف اللي هي اليم، مصدر الاضاءه اليم اليمين، بنحط اصفر وشعره احمر على الاوراق عشان تديك حراره الاضاءه على الاوراق نفسها والنباتات نفسها. ودي القريبه برضو، علشان نسيب العنصر ده وننتقل لعنصر تاني. نسيب الاشجار دي بعد ما ادينا ملامحها، وهنشوف الاشجار التانية. خدت لون افتح، مش اخضر بقى، ولكن لون ذهبي،
علشان اشعه الشمس في المنطقه دي قويه جدا. الاضاءه ضاربه في المنطقه دي على اوراق الاشجار وعلى الطريق نفسه هكذا. وكل الاماكن اللي في الاضاءه بزود اضاءتها شويه وبدي ملامحها برضو بالوان مضيئه، حتى اطراف الاشجار اللي هي قريبه من الاضاءه برضو بدلها لساعات ضوئيه. وهنا تحت الشجر الكتل السمراء دي او الحتت السمراء دي هتكون كانها يعني صخور تحت الاشجار. بدي الظل الاول وبعد كده ادي الابيض كانها حتت عاليه كده في الارض يمين وشمال، وهكذا تبدو الاماكن العشوائيه. وندي ظلال سريعه كده علشان هندي عليها تاني بالوان فاتحه كانها نباتات، وبعض السيقان القريبه باللون الغامق اهوت، وخاصه السيقان اللي في الاماكن اللي فيها ظل باللون الغامق خالص اهو. ساعه ما بندي اللون الغامق بيبان الاضاءه اللي ورا قويه ازاي، وبتبان الملامح اللي احنا اسسنا بيها اللي هي ملامح الاضاءه. طبعا الشجره اللي على الشمال دي شجره اهي بدي الظل بتاعها، وهاجي في اليمين ادي شريط ضوئي كده، وبعد كده ادمجهم في بعض فتدي لك الشجره بشكل ظريف جدا ولطيف جدا هكذا. وفرصه والفرشه لسه فيها اضاءه، ادي بعض الاضاءات في الاماكن المضيئه حتى في الشجره الكبيره اللي قدامنا دي. وزي ما احنا شايفين الاضاءه بعد ما حطيناها بنحاول ندمجها مع الظل، حطينا شريط ظل وشريط اضاءه وبندمجهم في بعض هكذا بالفرشه بعد ما نشفت. بنعمل لون غامق اهوت علشان ندي تاسيس الاوراق القريبه دي لون غامق، ونضرب عليها فوقها بالفاتح علشان تبان كانها ظل تحت وفوق، او بالفاتح اهوت هكذا، وبألسنة ممتدة ليم الشمال. وكل ما بنروح ليم الشمال هنفتح شوية الأطراف اللي هي ليم الشمال دي. والكتل السمراء اللي احنا حطيناها دي تحت دي قلنا هتبقى نباتات زي ما احنا شايفين. هظلل منها، هاخد منها واظلل اهوت ورا كل كتلة علشان أضرب عليها باللون الأخضر كأنها نباتات، كداوي نباتات كدوة ورا كدوة كده، طالعة ونبتة ورا نبتة هكذا. هكذا بنحط باللون الأخضر كل الكدوات اللي احنا عملناها عشان نرجع نحط على اللون الأخضر ده لون أفتح شوية، أخضر مضيء شوية واخد للصفار شوية عشان يديك تباين الأوراق وأغصان الأوراق الصغيرة دي. وحتى أطراف الأشجار الكبيرة من يم الإضاءة هنفتح برضو شوية بلون أفتح شوية اللي هي اللي راحت ليم الإضاءة. وننتقل بعد كده للشجرة الكبيرة ندي الأوراق بتاعتها باللون الأخضر، وممكن نفتح فيه حاجات خفيفة كده بعد ما نحطه. ولاحظ شيء مهم جدا إن اللون أصبح إيه أقوى من الألوان التانية، عشان ننتهي من الشجرة ونبدأ نروح للكوبري اللي احنا كنا سايبينه ونشوف الطوب. هذا الطوب اهوت بنعمله بالضربات العرضية والكاميرا جربناها، طوبة ورا طوبة بالراحة كده اهو. وباللون افتح شوية ندي اطراف بعض الطوب ده فيبان يديك الشكل النهائي بتاعه كأنه فعلا طوب، وفي مصداقية للعين. والداير اللي هو حوالين الماسورة او الفتحة العميقة اللي تحت اللي معدي منها المية دي بنفتح الحرف بتاعها شوية زي ما احنا شايفين هكذا. وزي ما اتفقنا لساعات ضوئية في بعض القوالب كده علشان بعد كده ننتهي ونرجع لأرضية الكوبري نفسها، ونقسمه لبلاطات رائعة كده. ولكن بنقسم البلاطات اللي في النور ببلاطات مضيئة علشان البلاطات اللي هتكون في الظل هتبقى ببلاطات برضو فيها الظل، حتى الضوء اللون الفاتح اللي احنا هنعمله في البلاطات المظللة هتكون بلون فاتح ولكن بطريقة مناسبة بدرجة مناسبة زي ما احنا شايفين كده، فاتح ولكن اقل اضاءة شوية من البلاطات اللي احنا عملناها في البلاطات الفاتحة. بلاطة جنب بلاطة وبسرعة ننتهي من البلاط علشان ندي برضو بعض الملامح في البلاطات إضاءة عالية شوية في بعض الأماكن المرتفعة في البلاطات زي ما احنا شايفينها كده. وبسرعة نحط بعض اللمسات على الطوب في الجانب التاني اهوت علشان بعد كده نخش على السور من فوق. والسور من فوق هنعمله بطريقة رائعة، شوف معايا وتابع واحنا بنشيل واحدة واحدة وبنحط طوبة ورا طوبة، وازاي هنعمل الطوب من فوق فاتح ولكن من الجنب برضه هنغمج اللون شوية وهنعمله بطريقة رائعة زي ما هنشوف مع بعض. لاحظوا وشوفوا.
ونفس الكلام هنعمله في اليد التاني، ولكن بشكل اضعف شويه او ارق شويه او بحجم صغير شويه، لان طبعا السور اللي هناك ده بعيد عننا. ونخلص الجزء اللي هناك البعيد ده علشان ندرب لون تاني غامق شويه، ونعمل الحرف بتاعنا اللي هو ايه بعيد عن الضوء. هو مضيء برضه ولكن اقل اضاءه من اللي فوق. شفت كأن دي يعني مجسم لكل طوبه اتحطت من يمنا من هنا. وبعض التباين، بعض جسور الظل كده نحطها ونوزعها، وبعض التاتشات الفاتحه نزود الاضاءه. طبعا اللون شد شويه اهوت، لدع او بقى لازج شويه، او بقى اللون بقى بيلزق كده، وحطيت صبعك عليه تلاقيه بيلزق كده، تبدا تحط بقى اضاءتك عليه وهو في الوضع ده يقبل الاضاءه جدا مع دمجه للالوان رائعه زي ما احنا شايفين كده. نزود الاضاءه شويه، وبرضو ندي بعض الملامح كانها طوب حجاره زلط على الحصو على الطريق كده، ونفتح الظل ده شويه من هنا كده، ومحافظين على الظلال اللي هي تحت النباتات نفسها ومن بين الاعشاب وبعضها. برضو ندي شويه اضاءات. شفت تسيحة الألوان مع بعضها ادتك شغل رائع ودمج رائع. وبعض الأوراق في النباتات اللي احنا كنا عاملينها شدت برضو شوية، ندي بعض الأوراق اللي هي ارتفعت وحصل فيها تباين واخدة الضوء زيادة شوية. واللسعات الضوئية دي مش على النباتات فقط، لا ده احنا بنحطها برضو على كل العناصر، حتى الحجارة اللي معانا دي بندي لسعات ضوئية على الأماكن المرتفعة عشان تبان العضعضة بتاعت الطوب زي ما احنا شايفين كده. وبكده يعني وصلنا لنهاية منظرنا. وفي الختام بفكركم لو أعجبكم الشغل ده وحسيتوا بالمجهود اللي احنا بنعمله، ما تنسوش تدعمونا بإعجاب، ده بيفرق كتير جدا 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 معانا حتى ينتشر الخير على أيديكم بإذن الله. وعلى أمل اللقاء بكم في منظر جديد وفكرة جديدة. لكم مني أطيب المنى